يلقيها علينا الشيخ إيهاب ناصر العقيلي الذي حضر التهنئة وجب العزاء، فليتفضل مشكورا. الحمد لله الذي لا راد لقضائه ولا محصي لنعمائه. الحمد لله الذي رفع السماء بلا عمد وبسط الأرض على ماء جمد. سبحانه سبحانه لا شبيه ولا نظير ولا ند له ولا ولد. وألف صلاة وألف سلام على المبعوث رحمة للعالمين سيد الأولين والآخرين، الذي قال رب الأرباب جل وعلا في حقه: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. أيها الحضور الكرام، شكر الله سعيكم جميعا، وطبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. لا يخفى على أحد أن الموت حق، وطارق الموت يطرق كل يوم بابا، فلتعلم أنه لا مفر ولا ملجأ من الله إلا إليه. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم. انظر إلى إعجاز الحق جل وعلا. أيما شيء فررت منه خفت منه فررت منه إلا الموت. كلما فررت من الموت فأنت تفر منه إليه، تجده أمامك ليس خلفك. أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. لله در القائل: هو الموت ما منه ملاذ ومهرب، متى حق هذا عن نعشه ذاك يركب. نؤمل آمالا ونرجو نتاجها، وعل الموت عما نرجيه أقرب. ما غربنا آدم في الحياة إلا طول الأمل، وما وصل ابن آدم إلى ما وصل إليه إلا من تعلقه بهذه الحياة الفانية. فالموت لا يخفى على أحد، فإذا أراد عبادي الموعظة فالموت يكفي. يطرق كل يوم بابا، لا يفرق بين صغير وكبير أو غني وفقير، لا يفرق بين شباب وشيبة. ستنقلك المنايا عن ديارك، ويبدلك الردى دار بدارك، وتترك ما عنيت به زمانا، وتنقل من غناك وعزوتك ووجاهك وسلطانك إلى افتقارك. فدود القبر في عينيك يرعى، وترعى عين غيرك في ديارك. تلك هي الحقيقة التي لا محيد عنها ولا مناص. ولكن طول الأمل الذي غر ابن آدم إذا ما سمع الموت وحديث الموت لا يعيره اهتماما ولا يلقي له بالا، وكأنه بينه وبين الموت ظهورا، ولا يعلم أن الموت أقرب إلى أحدكم من شراك نعله. ده
ده فلان كان قاعد معانا امبارح المغرب توفى، ده فلان كان قاعد معايا من ساعة توفى، ده فلان كذا، ده فلان كذا، والناس في غفلة عن ربهم معرضون، لا يحرك ذلك ساكنا في قلوبهم، ولا يدرون أن من مات قامت قيامته. إذا ما خرجت الروح وصعدت إلى رب الأرباب جل وعلا فاحرص أن ترد عليك روحك في قبرك، لا تلقى عليك من السماء إلقاء فكأنما خر من السماء. فالعبد العاصي تلقى عليه روحه من السماء يهوي إلى الأرض. أما العبد المؤمن تلف روحه في حنوط من الجنة وفي كفن من الجنة، ويفتح لها أبواب السماء كلها، وينادى بأحب أسمائه التي كان يسمى بها في الدنيا. احرص على أن تكون من هؤلاء، ولو فعلت الكبائر، ولو غرك شيطانك، ولو أغوتك نفسك، ولو تسلط عليك شياطين الإنس والجن، فرب الأرباب جل وعلا كريم رحيم ودود يقبل التوبة ما لم يغرغر العبد، ما لم تصل تلك الروح إلى الحلقوم. النبي صلى الله عليه وسلم يسأل بعض المشركين ويقول له كم إله لك؟ قال لي 6 آلهة. قال وأين هم؟ قال 1 في السماء و5 في الأرض. قال وإذا ما حزبك أمر من تدعو؟ قال أدعو الذي في السماء. قال إذا دع الذين في الأرض واعبد الذي في السماء، لأنه الذي ينزل الضر هو الله، والذي يكشف الضر هو الله، فالخير كله بيديه. ولا يموتن أحدكم إلا وهو يحسن الظن بالله. وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد، ذلك ما كنت تفر منه وتبتعد، جاءتك بالحق. يا متكبر ومتجبر ومتعالي على العباد، إن كنت رجلا شجاعا صاحب قلب قوي رد عن نفسك ملك الموت، ادفع عن نفسك زبانية جهنم، وأنت تأكل الحقوق وتشهد الزور وتأكل المواريث وتتجبر على العباد ولا تحكم بين الناس بالعدل. ادفع عنك ملك الموت، فر من تحت سماء الله إلى سماء أخرى، كل من رزق غير رزق الله. أنت لا حيلة لك في هذه الحياة ولا قيمة لك إلا بعبادتك لرب الأرباب جل وعلا. فإن هدت الله في قلبك ووقرت الله في قلبك رفع الله قدرك في الدنيا والآخرة. ما بين طرفة عين وانتباهها يبدل الله من حال إلى حال، فإذا بهذا العبد منقول من سعة الوجود إلى ضيق القبور واللحود، وحيدا منفردا لا أنيس ولا جليس ولا مال ولا ولد ولا صاحب ولا زوجة. ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة. سوف تلقى الله جل وعلا وحيدا منفردا.
أكثر أبنائك برا بك يدعو الله جل وعلا لك. لا يملك لك من الله شيء. يا من تقاتل حتى تترك لأبنائك ميراثا ومالا وأرضا وكذا، اترك لهم تقوى. فتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. ما قالش وتزودوا فإن خير الزاد المال والعقار، قال التقوى هي التي ينجو بها العبد في الدنيا والآخرة. يا عم الشيخ ما تبقاش حبالي وكل الناس عايشة. اعلم أنه لا عيش إلا عيش الآخرة. إخوانا على سرر متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون، وفاكهة مما يتخيرون، ولحم طير مما يشتهون، وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون. نجد في زماننا ما يدمي القلب. حور عين، فرق بين الحور العين والحور الطين. اللي في الدنيا ده حور طين يقاتل الخلق عليها، والرجل يعادي صاحبه واخاه لاجل امرأة او لاجل زوجته، ويعادي امه لاجل زوجته. انت عارف يعني ايه حور عين في الجنة؟ اذا نظرت باخمصها على الدنيا لأطفأ نور أخمصها نور الشمس. عقلة الصبع الصغير ده لو أطلت تلك الحور بهذا على الدنيا لأطفأ نوره نور الشمس. قل يا عم الشيخ انت عيش حياتك ولما تموت تفرق. إذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. احرص على أن تأتي هذه الساعة وأن تلقى الله جل وعلا بقلب تقي نقي، لا خالي من الحقد والضغينة، محبا للخلق، ساع في الإصلاح بين الناس لا في الإفساد. وهذه الحياة مبنية على كدر وعلى لأواء وفتن. احرص يا عبد الله على أن تخرج من هذه الحياة إلى رب كريم ودود تحسن الظن بربك، تجد عند الله جل وعلا جنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. أسأل الله جل وعلا أن يخرجنا من دار الممر إلى دار المقر على طاعته وعلى هدي نبيه محمد صلى الله عليه وسلم. ثم أسأله في علاه أن يغفر لفقيدنا ويرحمه. اللهم اغفر له وارحمه وجاف الأرض عن جنبيه. اللهم إنه نزل بك وأنت خير منزول به، فأكرم نزله ووسع مدخله واغسله من خطاياه بالثلج والماء والبرد. اللهم يا ودود يا ودود يا ذا العرش المجيد يا فعال لما تريد، انقله يا رب العالمين من ضيق اللحود ومراتع الدود إلى جناتك جنات الخلود، إنك على كل شيء قدير، إنك نعم المولى ونعم النصير. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. شكرا الشيخ جاب نصر على هذه الكلمة الطيبة. علم العليم وعلم العقل اختلف، من منهما الذي أحرز الشرف؟ العلم قال أحرزت غايته، والعقل قال أنا الرحمن بي عرف، فأفصح العلم إفصاحا فقال له بيانا الله في قرآنه اتصف، فأيقن العقل بأن العلم سيده، فقبل العقل رأس العلم وانصرف. فأهل العلم هم أهل القرآن، وأهل القرآن هم أهل الله وخاصته.